عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم من جديد. معكم الاخ رضا من قناة عالم الرياضه، قناتنا وقناتكم كاملين. الخوت ديالي، مبروك لعشاق مانشستر سيتي وايضا لمانشستر سيتي الدوري الانجليزي الممتاز على استحقاق وجداره. الخوت ديالي، اليوم كاينه واحد المباراة ديال تشيلسي ومانشستر سيتي، وبالتتويج مانشستر سيتي غادي يواجه تشيلسي وغادي يضرب تشيلسي بقوه. الخوت ديالي، بغيتكم تعطوني رايكم نتوما في التعاليق على هذه المباراه. في نظركم واش سيتي قادر ان يفوز على تشيلسي من بعد ما شاهدنا تتويج سيتي البارح بالدوري الانجليزي الممتاز او لا؟ وايضا عنده مباراة في الشهر اللي ماجي ان شاء الله امام انتر ميلان في نصف نهائي، عفوا، في نهائي ديال الشامبيونز ليغ، غادي تكون قمة مرعبه. الخوت، السيتي هذا العام عالمي وخرافي. خلوا لي الراي ديالكم في التعاليق وشكرا لكم جزيلا. كان معكم الاخ رضا من قناة عالم رضا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.